غير نحبس المضربه الطبيب اللي يتنفس ولا صح شو هذا شميتها. صحت خويا. دكتور عطيه معكم اون سيونس اون لايف دو راديو فريكونس. درت لا فيديو هذه بعاني باش تفهموا كاسكو سي. مسيو احكي لنا افو لا بارول. خاوتي واحد 12 سنه ما شميتش ولا اكثر، بالله تالله والله باب الواد راني نشم فيها منها ما شاء الله الحمد لله يا ربي، وراني فرحان كيف راني. احكي لهم واش كنت تشوف من قبل. ما كنتش نتنفس نشخر بزاف، ما نتنفسش شي توج يطلع هذه نمسها هكذا نحي يدي نبوشيا دوك ها والله ما ينبوشيا. اسكو وجعتك؟ ما وجعتنيش كيما نقولوا شغل ماشي شغل كيما نقولوا تشكا تاع السنان ما يوجعش تحملها ماشي زعما نقولوا كيفاش راك تحس روحك؟ ما شاء الله الحمد لله وربي يبارك في يدك وربي الله يرحم الوالده اللي جابتك. امين بارك الله فيك. هذا ما كان يا ربي يبارك فيك دكتور.